السلام عليكم اخوة الكرام، رانا مروحين، خرجنا من résidence، ça y est كملنا les procédures تاع les papiers، رانا مروحين ça y est كيما راكم تشوفوا. والله اخوة الكرام، يعني واش نقول لكم، يعني الواحد كي يقعد يسوق في مرسيدس يعني يحس باللي راه يسوق في سيارة مختلفة par rapport للسيارات الاخرين، سواء في الحكمة تاع ال volant تاعها، سواء في la tenue de route، سواء في الفخامة تاعها اللي داخل، يعني ما شاء الله كما راكم تشوفوا، يعني fourgon من الداخل، يعني fourgon كامل، يعني voilà كما راكم تشوفوا. كنت نقرا في ال fiche technique تاعو، الموتور تاعو كيما قلت لكم OM 651، فيه 114 chevaux réels، couple moteur تاعو 85 كيلو وات. حتى في الطريق الله يبارك يمشي rapide، يعني ما عنده واحد la reprise اللي يطلع لل 100. Voilà، هذا هو. شو نقول لكم حاجة، تولهت الحاجة، هاد اسمو هاد ال manuel ديما normalement يبقى معاكم، parce que كنت تولهو فيه واحد ال schéma تاع les fusibles. طليت انا les boîtes fusibles ما فيهاش ال schéma، ال schéma تاعها سامحوني نسوق و هذه ال schéma تاعها. هذا ديما خليوه معاكم، on sait jamais تروح عند réparateur راك ما تريباري، ديما حتى هو ما يتعبش درك، parce que يشوف تعود فيه problème ولا عنده le guide هذا يقدر يعرف وين ال fusible وين بلاصة. L'essentiel الاخوان الكرام، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. ان شاء الله كش ما يكون جديد رانا نفيدكم فيه، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وفي امان الله.